هو السبب. انت السبب يا ماجد. بس نور مش وقته مش وقته. وقته انت السبب. دخلت غلط يا علي بقول لك ايه بقول لك ايه يا جماعه انت جاي تضربنا؟ يعني قتلت واحد وكمان مبسوط؟ يا جماعه اسعاف يا جماعه. طب يا ماجد انت حاسين ان احنا في صحراء ليه؟ يا ماجد يا نور ارحميني بقى. انت عايز ايه بالظبط؟ انت عايز ايه؟ يا جماعه الجرد اتحفظوا عليه لغايه عبيط يالا ولا ايه؟ عبيط؟ الاستاذ ما يتحركش. تعرف تتكلم على بس قدك؟ انا ماليش دعوه. تعرف تتكلم على انا ماليش قدك؟ دعوه. انا ما كنتش بسوق. سامعني؟ هو اللي كان بيسوق. انا ماليش دعوه. انا مش عارف. خلاص يا جماعه محدش له دعوه يا جماعه، انا اللي كنت بسوق.